من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. الله الله لا شك. الله الله. أحسنت ما شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا. الله الله. أحسنت. لا انتباه. الله ربنا تقبل. الله الله الله. ربنا تقبل. ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي. الله اللهم آمين. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا. الله أحسنت يا شيخ، اللهم زد. ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي. اللهم آمين. وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بارك الله فيك. اللهم زد. أحسنت يا شيخ. الله بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى أحسنت يا شيخ. هذه الجمال. الله. ووجدك ضالا.
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله اللهم زد بارك الله فيك. الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر الله لربك
صدق الله